أحبك يا رب يا قوتي، الرب صخرتي وحصني ومنقذي، إلهي صخرتي به أحتمي، ترسي وقرن خلاصي وملجئي. أدعو الرب الحميد فأتخلص من أعدائي. اكتنفتني حبال الموت وسيول الهلاك أفزعتني، حبال الهاوية حاقت بي، أشراك الموت انتشبت بي. في ضيقي دعوت الرب وإلى إلهي صرخت، فسمع من هيكله صوتي وصراخي قدامه دخل أذنيه. فارتجت الأرض وارتعشت، أسس الجبال ارتعدت وارتجت لأنه غضب. صعد دخان من أنفه ونار من فمه أكلت، جمر اشتعلت منه. طأطأ السماوات ونزل، وضباب تحت رجليه. ركب على كروب وطار، وهف على أجنحة الرياح. جعل الظلمة ستره، حوله مظلته، ضباب المياه وظلام الغمام. من الشعاع قدامه عبرت سحبه، برد وجمر نار. أرعد الرب من السماوات، والعلي أعطى صوته، بردا وجمر نار. أرسل سهامه فشتتهم، وبروقا كثيرة فأزعجهم. فظهرت أعماق المياه وانكشفت أسس المسكونة من زجرك يا رب. من نسمة ريح أنفك أرسل من العلا فأخذني، نشلني من مياه كثيرة، أنقذني من عدو القوي ومن مبغضية لأنهم أقوى مني. أصابوني في يوم بليتي وكان الرب سندي، أخرجني إلى الرحب، خلصني لأنه سر بي. يكافئني الرب حسب بري، حسب طهارتي يدي يرد لي. لأني حفظت طرق الرب ولم أعصي إلهي، لأن جميع أحكامه أمامي وفرائده لم أبعدها عن نفسي. وأكون كاملا معه وأتحفظ من إثمي، فيرد الرب لي كبري وكطهارتي يدي أمام عينيه. مع الرحيم تكون رحيما، مع الرجل الكامل تكون كاملا، مع الطاهر تكون طاهرا، ومع الأعوج تكون ملتويا. لأنك أنت تخلص الشعب البائس، والأعين المرتفعة تضعها. لأنك أنت تضيء سراجي، الرب إلهي ينير ظلمتي. لأني بك اقتحمت جيشا، وبإلهي تصورت أسوارا. الله طريقه كامل، قول الرب نقي، ترس هو لجميع المحتمين به. لأنه من هو إله غير الرب؟ ومن هو صخرة سوى إلهنا؟ الإله الذي يمنطقني بالقوة ويصير طريقي كاملا، الذي يجعل رجلي كالإيلي وعلى مرتفعاتي يقيمني، الذي يعلم يدي القتال فتحنى بذراعي قوس من نحاس، وتجعل لي ترس خلاصك، ويمينك تعضدني، ولطفك يعظمني.